اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله اصحابه اجمعين. السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم غنوجد معكم حريره. شكون ما عزيزش عليه حريره ديال رمضان، حريره ديال القوام؟ راه زوينة بالخصوص في هاد الوقيته ديال البرد. حريره ديال رمضان راها زوينة مفيدة بزاف، وخصوصا في وقيته دابا حنايا في فصل الشتاء، يعني فصل ديال البرد، يعني غتاكلي غير غتشربي غير حريره ولا بصاره ولا المهم شي حاجة اللي غتدفيك في هاد البرد. ايوا دابا غنشارك معكم طريقتي كيفاش كندور الحريره ديالي. انا هنايا عندي جوج مطيشات وبصله وحطيتهم في ال hachoir، غطحنهم ليا، درت فيهم مع مطيش شوية ديال مطيش ديال الشحمه وخلطتهم كاملين وحطيتهم في ديك الطنجره، وخديت شوية ديال قلت لكم كاين تما الصدر ديال الدجاج، كاين الحماص، كاين القزبور، معنوس، عندي تما عدس حمراء، عندي بالنسبة للعطريه درت تحميره، درت الملحة، درت اسكنجبير، درت الخرقوم، درت الكمون، ودرت الابزار، ودرت زيت العود. درت تقريبا، انا كندير تقريبا 3 معالق كبار ديال زيت العود هكاك. الا بغيتي تقدري ديري زيت ليتور، يعني زيت المائدة، انا ما كنديرهاش. ايوا صافي كنخلطهم مزيان، كندورهم مزيان، كنخلطهم حتى يتخلطوا مزيان ويتشحروا مزيان فوق البوطه. ملي يتشحروا عاد انايا كنكب الماء سخون، يعني كناخذ ما كان انا ما كنديرش الماء البارد خايب، كندير الماء. الا بغيتي يعني الحريره ديالك تجي بنينه وتجي زوينة، ما تبقايش يعني ديري الماء ملي غديري الحريره، ما تبقايش ديري الماء داك الماء البارد، بقاي ديما تسخني الماء حيت كيجي زوين ديك الساعة ملي كيتشحروا القوام كتشحريهم مزيان. عاد كتاخدي الماء سخون كديريهم حتى كيطيب مزيان على خاطرو، وعاد كنسدها تقريبا، كنسد كوكوط تقريبا باش يطيب الحمص. اما راه الصدر ديال الدجاج دغيا كيطيب غير على ود الحمص، اما كون ما كاينش الحمص راه الا ما درتيش الحمص بلا ما تسديها دغيا كيطيب. ديريها انا تقريبا كنديرها 30 دقيقة حتى كيطيب مزيان على خاطرو هو والعديسه وصافي. ملي كيطيب كنجيب الدقيق والماء كندور الحريره. كناخد دقيق والماء تقريبا، انا كناخد كاس ديال العنبه كنضربها مزيان. انا تقريبا كنستعمل بزاف الضراب حيت باش ما يتكورش ليا العجينة، الماء باش ما يخسرش ليا الحريره، حيت الا ما ضربتيهمش بزاف تقدر تخسر لك الحريره. هنايا لاله حريرتي دورتها بالدقيق دابا طابت. ايوا بالصحة والراحة. ايوا نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش البنات تشجعوني، تبقاو ديما تشجعوني في الفيديوهات ديالي. ما تنساوش ديروا ليا like وشكرا، like و subscribe عفوا، وكنشكركم بزاف. ما كرهتكمش تشجعوني بزاف باش نبقى ندير ديما الفيديوهات ديالي، وشكرا لكم.